بسم الله ما شاء الله، femelle fasciato 2021، خادمة ومصلحة العام هذا، الله يبارك ما شاء الله عليك. fasciato في الكلاسيك، عندها ال gorge مفتوحة حتى الدايرة، وباقي لها شوية تاع ال orange في la gorge، ما شاء الله الله يبارك. هاي اللهم بارك وزيد في ذلك، يخلق الله ما يشاء. هانيك الله يبارك ما شاء الله. اللي يحب يخدم العام الجاي هاي ليك خادمة مصلحة، كتب لها ربي تعيش العام الجاي، تخدم لك ان شاء الله بإذن الله. ما شاء الله بمعنى الله يبارك الشباب كاع. وعليك كاين هذا الطرف بوليفي الكحل، هذيك الله يبارك ما شاء الله 2022، خادم العام هذا ومصلح قبيح بزاف الله يبارك ما شاء الله. ها ما يخايلش caractère، مدوش اليوم دوشت لهم شوية شوية، زعقتو هكذاك، مازالت شوية مشمخه شوية و agressif، يغني ما شاء الله فوق الوجاده، يفتح جناحتيه قبيح بزاف الله يبارك. هاكو راهو يغني مع الصباح مع العشية هكذايا، مع السخان هادي شوية وراه يغني ما شاء الله. ها الله يبارك ما شاء الله. la santé خاوتي garantie، ها ليكم باينين الطيور راهم يبوجيو ياكلو، يكسر البراقه، تحب تدورو براقه تدورو ماشي كاع problème. ها طير ما شاء الله عليها، caractère ما يخايلش. ها نقربولو شوية، ها الله يبارك ما شاء الله. خلو ال numéro téléphone واللي راهو intéressé يعيط، ماشي مشكل. هادي اللهم بارك وزيد في ذلك. ها الله يرزق كل مشتري ان شاء الله. اللي يحب يخدم على روحه، سلعة خادمة صحيحة الله يبارك ما شاء الله. ولا اللي يحب يترشقها ما علينا، غير نخلوكم على خير ودوك نخلو التليفون واللي راهو intéressé يتصل. الولاية بومرداس ville.